السلام عليكم، مرحبا بكم في وحدات الانتاج ديال تعاونية كروم الفلاحية. مرحبا بكم. اهم حاجة عندنا هي احترام معايير السلامة الصحية. ودابا عاد غادي نقدروا ندخلوا للوحدة ديالنا. مرحبا بكم. من بعد ما دخلنا للوحدة، دابا غادي نوريكم مراحل الانتاج ديال العسل ديالنا. هنا منين كتدخل المواد الاولية، ومن بعد ذلك المرحلة الاولى كنديروا فرز العسل، وكل نوع ديال العسل كنديروا في هاد les citernes هادو. والمرحلة الثانية كنجيو لتعبئه العسل، والمرحلة الثالثة كندوزو للتعليب. باش نضمنوا السلامة ديال المنتجات ديالنا كنديروا ال garantie اللي كتسمى بالسليف، وكما كتشوف راه هكا كتخرج باش نضمنوا السلامة ديال المنتجات ديالنا. ودابا كنجيو لاخر مرحلة اللي هي ال étiquetage، اللي كتجي على هذا الشكل هذا، اللي كيكونوا فيها جميع المعلومات ديال المنتوجات ديالنا. وبالنسبة لاخر مرحلة كنوصلوا لعملية التلفيف، اللي كنحاولوا نومباليوها لكم مزيان على هذه الطريقة باش توصلكم la commande ديالكم في احسن حله مع وثيقة الضمان وبالصحه والراحة. ومرحبا بطلبياتكم.